أبراج هتلر، إبداع عسكري هندسي أذل الجيش السوفيتي. لم يكن انتصار الحلفاء على دول المحور في الحرب العالمية الثانية سهلا كما نتصور، ولمدة 6 أعوام كانت ألمانيا النازية تقود الحرب من جانبها بكل براعة، وعلى الرغم من امتداد الجبهات الواسع إلا أنها كانت تهاجم في موقع وتدافع في آخر ضد أعظم 23 قوة حول العالم. ولكون المعركة تشتعل خارج أراضي ألمانيا وأصدقائها، كان لزاما على جيوش الحلفاء نقل إرباك ألمانيا وتسديد ضربات نوعية داخلها. قرر الحلفاء استهداف الداخل الألماني بغارات جوية تستهدف المرافق الحيوية والمستشفيات ومحطات الطاقة، وعلى وجه الخصوص معامل تصنيع الأسلحة والمستلزمات الحربية. وخلال عدة أيام نجحت طائرات الحلفاء بتحقيق أهدافها دون عوائق تذكر، ذلك لأن ألمانيا لم تأخذ بالحسبان تحصين المدن من مثل هذه العمليات. سادت حالة من التخبط أروقة القيادة الألمانية، وجميع الخطط التي تم طرحها لصد الهجمات الجوية كانت خططا إسعافية. وافق هتلر على بعضها كنشر الرشاشات المضادة للطائرات حول المدن، وطرح على المهندسين العسكريين خطة سابقة لذاك العصر وتمثل القاعدة الرئيسية لمنظومات الدفاع الجوي حتى يومنا هذا. كانت خطته بناء أبراج شاهقة وحصينة وآمنة ومزودة بكافة مستلزمات الردع. عرفت تلك الأبراج فيما بعد باسم فلاك توير أو الأبراج الواقية. الحاجة لإنشائها. كما ذكرنا، فإن الحاجة لتلك الأبراج تكمن في تأمين الداخل الألماني الذي يمد الجبهات بمستلزمات الحرب واستئناف سير الحرب في أرض العدو. إلى جانب هذه الأولية، خشي هتلر من انهزام الشارع الألماني من الداخل، فالشعب الذي يعاني من موت أبنائه على الجبهات ويعيش ظروفاً اقتصادية وصحية بالغة الصعوبة، وعجلة الحياة المتوقفة كلياً إلا في مصانع العسكر، لن يتحمل أي ضغوط أخرى. وإن انهيار الحضانة الشعبية للجيش النازي ستؤدي بكل تأكيد لنتائج سلبية. أشرف هتلر شخصياً على النماذج الورقية التي وضعها المهندسون، وأمر بتسخير وحدات من الجيش لتعمل مع الفرق الهندسية وإنجاز الأبراج بأسرع ما يمكن. وبالفعل تم بناء 11 برجاً، منها 5 أبراج تم بناؤها خلال 5 أشهر فقط، وتوزعت الأبراج على المدن 3 الأهم: برلين وهامبورغ الألمانيتين والعاصمة النمساوية فيينا. المواصفات: بلغ ارتفاع البرج 42 متراً، أما قاعدته فكانت على شكل مربع يبلغ عرض الضلع الواحد 23 متر، وسماكة الجدار بلغت 3 أمتار ونصف المتر من الخرسانة المسلحة الغير قابلة للتدمير بواسطة المتفجرات التقليدية. وتفاوتت أبعاد الأبراج من برج إلى آخر، لكن سماكة الجدار كانت واحدة في كل الأبراج، وهي العامل الأهم في حماية وتماسك البرج. ولكل برج سلم رئيسي مبني أيضا من الخرسانة، و4 سلالم للحالات الطارئة. وضمن كل برج كان هناك مستودعات للأسلحة والذخائر، وغرف للنوم، ومستودعات للغذاء والمؤونة، وخزانات للمياه، وغرفة للمستلزمات الطبية والإسعافية، مما مكن طواقم الأبراج من العمل لمدة 21 يوما دون الحاجة لمغادرة البرج. وبفضل التصميم المتميز للبرج، كان سهلا على الجنود الألمان إنشاء قبة نارية بزاوية 360 درجة وبقطر دائرة بلغ 24 كيلومترا، بينما كانت المسافة التي تفصل الأبراج الثلاثة عن بعضها في مدينة برلين مثلا هي 10 كيلومترات بين البرج والآخر، أي أن الحلفاء دخلوا في مواجهة جوية مع مثلث موت حتمي. التسليح: تم تسليح الأبراج بمنظومة متنوعة من المدافع الرشاشة التي تلبي أغراض مختلفة مثل المدى وسهولة الحركة والالتفاف والغزارة النارية.
إضافة إلى 4 رادارات سمعية يستخدمها جنود متمرسون قادرون على تحليل الموجات الصوتية وتحديد نوع الطائرات وارتفاعها وعددها وزاويتها، وإعلام الجنود بتلك التفاصيل للاستعداد للمواجهة. وتوزع التسليح الناري على الشكل التالي: السلاح الرئيسي. استخدمت القوة الألمانية في منتصف كل برج 2 من مدافع 40 فلاك الذي يستخدم ذخائر متشظية من عيار 128 ملم وبمدى فعال يصل حتى 14 كيلومتر، وبمقدورهما إطلاق 96 طلقة في الدقيقة الواحدة. وعلى الزوايا ال4 تموضعت 4 رشاشات من طراز C30 اسكي تستخدم ذخائرا من عيار 37 ملم، ويبلغ المدى الفعال 8 كيلومترات، وبمعدل إطلاق إجمالي بلغ 1600 طلقة في الدقيقة. وإلى جانب مدافع الزوايا ال4 4 رشاشات من طراز ايرلوكونس 20 مزدوجة الفوهة، وتستخدم ذخائرا من عيار 20 ملم بمدى فعال يصل حتى 10 كيلومترات، وبمقدور الفوهات ال8 إطلاق نحو 2400 طلقة في الدقيقة الواحدة. التسليح الثانوي. في الطابق الأعلى من كل برج تم نشر 16 رشاشا من طراز براونينغ M2، والتي تستخدم ذخائرا من عيار 12.7 ملم وبمدى فعال يصل حتى 7 كيلومترات، وبمعدل إطلاق إجمالي يبلغ 6400 طلقة في الدقيقة الواحدة. وبمنظومة تسليح كهذا كان بمقدور كل برج إطلاق نحو 8000 طلقة في الدقيقة الواحدة في حال استخدمت الأسلحة بالتناوب. أما في حالات الطوارئ والعمل الكامل فكان بمقدور المنظومة تصويب 10600 طلقة في الدقيقة الواحدة نحو أهدافها الجوية. فعاليتها. تشير تقارير عسكرية إلى أن مجموع الطائرات التي خسرها الحلفاء في مواجهة أبراج هتلر بلغ أكثر من 330 طائرة في الحد الأدنى، في حين ذكر بعض المؤرخين بأن كل طائرات الحلفاء التي حاولت دخول أجواء برلين أو هامبورغ أو فيينا وقعت في شباك الأبراج النارية، وتم إسقاطها قبل أن تتمكن من إلقاء ذخائرها على أهدافها. وعند دخول الأبراج في الخدمة وتصديها للطائرات المعادية تمكنت من تحقيق الغاية المرجوة من بنائها وتأمين المدن الكبرى في الرايخ الثالث، وأعادت توجيه أنظار الحلفاء إلى خطوط التماس. وعند اقتراب القوات البرية من المدن الألمانية وتكثيف القصف المدفعي صمدت الأبراج أمام كل أنواع القصف والذخائر، واستخدمت الطوابق السفلية منها كملاجئ استوعبت عشرات آلاف المدنيين. أبراج هتلر شاهدة على نهاية الحرب. وصل الجيش الأحمر السوفيتي إلى مشارف برلين، ولم يتمكنوا من دخولها لشدة مقاومة الأبراج، فعمدوا إلى قصفها بأضخم مدافع السوفييت، حينها مدفع هويتزر M 2931 من عيار 203 ملم، إلا أنها لم تتأثر بالقصف. كما تفاجأت القوات السوفيتية بأن الأبراج تصوب نيرانها على قواتهم البرية، وصمدت طيلة 11 يوما الأخيرة من الحرب العالمية الثانية التي انتهت بهزيمة القوات النازية وانهيار دول المحور. بعد الحرب كان من المخطط بناء العشرات من الأبراج الواقية، منها ما كان قيد التشييد ومنها ما لم يبدأ إنشاؤه. أما الأبراج التي كانت في الخدمة قد قام الحلفاء بتدمير عدد منها كنوع من الانتقام، في حين لا يزال عدد آخر حاضرا إلى يومنا هذا، لكن ليس لأغراض عسكرية، فقد تم استثمار بعض الأبراج وتأهيلها لتكون فنادق ومطاعم ومرافق للترفيه. بينما يعتبر برج حديقة الحيوان في برلين أحد أهم المعالم الأثرية الشاهدة على عظمة ألمانيا في الحرب العالمية الثانية، ومقصدا لا يمكن للسياح والباحثين دخول برلين دون زيارته. وأنت عزيزي المشاهد، هل توافقنا الرأي بأن أفكار هتلر كانت سابقة لزمانه؟ وبرأيك هل كانت ستتغير نتيجة الحرب لو تم تشييد الأبراج المضادة للطائرات منذ بدايتها؟